من الصحابة كان يقع في السرقة، الله يحفظنا، وكان يواظب على الصلوات الخمس. فأخبر النبي الأعظم صلى الله عليه وسلم بهذا، ليس كما يقول بعض الجهال بلا ولا صلاته، لا يقال هذا. أو إذا صام وما صلى يقولون بلا ولا صيامه، لا يقال هذا. أو عم تصلي وما محجبة، يعني لما تظهر بتكون كاشفة الرأس، بيقولوا لها بلاكي وبلا حجابك أو بلاكي وبلا صلاتك، لا يقال هذا. اللي واقع بمعصيتين هيدا أشد ما يوقع بمعصية واحدة. ما بنقول له بلاك وبلا كذا من الطاعة، نقول له اثبت على هالطاعة وجيب الطاعة الثانية، افعل ما تركت. واضح يا أحباب؟ لا يقال له بلا وبلا صلاته. انظروا معلم الناس الخير ماذا قال؟ ستنهاه صلاته. الله أكبر، ستنهاه صلاته. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. نعم يا أحباب، الإنسان اللي هو واظب على الصلوات الخمس على تمامها كما يحب الله، ليس فقط صورة الصلاة، ليس فقط يأتي بالهيئة ولم تصح منه، ليس أتى بصورة العمل وترك الشروط أو الأركان، لا، وإنما أتى بها بحيث يصح الفرض منه. هذا ببركة المواظبة على الصلوات الله يحفظه بإذنه تعالى من الفحشاء.